اليوم شوربة لسان عصفور بالدجاج. بالنسبة لل plat principal عملنا دويدة اليوم، وبالنسبة للسلايط اليوم عملت سلطة فقوس طماطم، خلطتها بالجبن وبالطن وفوحتها بالنعناع الشايح اللي عملته انا وحدي في الدار، وسلطة blanquette وسلطة المشوية و les tartines au fromage. هذوما بالنسبة للسلايط. هذايا حشو البريك، عملت حشو جبن وطن اليوم. هكا كل مرة شنو نعمل. نكمل نطيب عشايا ونوريكم الطاولة كيفاش باش تكون. طاولتنا حضرت. نبداو بالشوربة هذيك هايك حضرت، السلطة المشوية هذه، الدويدة متاعنا هاكا بالدجاج عملتها، هذوما les tartines au fromage déjà وريتهم لكم حاضرين هما، والسلطة الخضراء والسلطة blanquette déjà وريتهم لكم الكل هما حاضرين، وهذوما كعبات البريك اللي عملتهم، وبالطبيعة ال dattes farcies بالشامية وفما اللي بالزبدة. هذيا الطاولة متاعنا متاع اليوم، هذيا دبارتنا متاع اليوم. ان شاء الله bien sûr عاد تكون عجبتكم، هذيك اللي يهمني، ونكون دبرت عليكم ولا عاونتكم في دبارة. mais ما تنساوش باش تعملوا abonner على ال chaîne متاعنا و j'aime على الفيديو و les commentaires متاعكم على دبارتنا.